السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. النقيب أبو الدرع والقاص هو الباب الثامن. علي وشيماء جابها للبيت. أول تالي تصعد تنظف أختي السنيورة أم حسين. لا يمه منو جاب طاري شيماء. مريتك الثانية لجين. أول ما أم حسين نطقت الكلمة هو قصب الماء وصار يكح بصوت عالي ومختنق والوجه أحمر، ونسرين تدق على ظهره وتقول: نسرين جاي شجاج حجية احكي دقي هوامن بسرعة. فجرتي القنبلة بوجه المقرود. اضحك لجين: انا ام حسين وحدة صافنة بوجه الثانية. صح استحيت من قالت ويتك، بس ما فهمت كلام نسوين ايش تقصد بي. علي: شنو سالفتك؟ نبع الحنان اليوم غير الموجة. لجين: هو عافنا وطلع. ونسوين مدري ايش بيها كل شوية تطق ضحكة وام حسين تقلها. ام حسين خايبة: هو انا ايش حكيت؟ صار لك ساعة مزين خانقتك الضحكة. لجين علي طلع هو وحسين، ما رجعوا غير وقت العشاء. تعشينا وكملنا وقعدنا انا وام حسين ونسوين. سوالف ام حسين حلوة، تقعد تسولف لنا على سوالف قبل. التفت لي وقال: ام حسين شوفي، هاي انا خالتك قدامك. تعبت وشبعت ضيم ومضاوع من عيالي ابو حسين، اهله من الجنوب تركهم لجل الدراسة وعاش ببغداد. ومن شافني اتقدم لي وابوي قبل. بس بعد فترة امه تمرضت وانا كنت حامل بحسين. وبكتها وامنت يرجع ابنها يعيش يمها. انا هم ما قلت لا من اقترح علي الموضوع، قلت له دامني احبك وين ما تروح اروح وياك. وصدق جمعنا قراراتنا وسافرنا للجنوب. عشت ويا عيالي، بس عمتي بعد فترة صارت زينة وراوتني نجوم بعز الظهر. يروح ابو حسين للدوام ويداوم بالجيش يحفر بحفر الباطن. وبوقت صدام ما يرجع كل شهر لو أكثر. وأمه تطبق بيا كل أنواع العقوبات، وبين كل حكاية تصيح لي الفاهية: ردت بنت أخويا وانتي بنت بغداد. ضحكتي على وليدي وأخذتي وكحات ما ينخاف عليكن. خلتني أحلب الهايشة وهش الزرع وأخوة وتنظيف. كنت ما أحكي لأبو حسين من يرجع أقول له مرة كبيرة، بس بعدين من شافني شلون أحشن ومكسور ظهري. وبوقت أنا توني جايبة بيداء بنتي. أخذنا وطلعنا منهم بنينا هذا البيت بس بعيد عنهم بمسافة ساعات. بعد 10 سنوات كان عمر علي 2 واستشهد أبوه. بس عشت بحلا جال أولادي منهم صغار صباع واعتمد عليهم. لو جيت تحكي وتمسح بدموعها بشيلتها عافتنا وراحت تنام. خطية كسرت خاطري. نسرين وجهك كدماته مختفية. أول ما أجيتي ما اندل عيونك من حقك. واضحك لجين: اي والله، بس تدرين صح طبعا، بس مكانهن يأذني. نسوي فترة والصيمين زينة، الله خلصك منهم ومن هجماتهم. أول مرة أشوف هالشي عمام ماكو بقلوبهم رحمة. لجين ذكرت محاكمة كبار وقبض قلبي. نسرين عافتني وراحت وأنا للصبح أتقلب بفراشي، ساعة أقفى وساعة في الزن. وأصلا من يوم وفاة أهلي لهذا اليوم عندي أرق. أحسد أن اللي ينام ويشبع نوم طول الليل. نومي تعلعل، أحلم بيهم وأخاف أنام وحدي بالغرفة. بس فشل أقلهم أخاف هسه شي يقولون علي قابل جاهل، وأخاف أنام وحدي. صارت الساعة 2 أسمع صارت حركة بالبيت والسيارة اشتغلت. طفيت من فراشي أريد أشوف شكو. عبالي أم حسين تخربطت لأن نامت ضايجة وهي عندها الضغط. أول ما طلعت صاب وجه حسين. سألت شكو عمو خاله بيها شي. أسمع صوت أم حسين طلعت من غرفتها وبيدها جواربها. قعدت على الغرفة تلبس بيهن وتقول: أم حسين سودة علي أبو شيماء خوش رجال ما يستاهل هالوقعة. والله الله يشافيه بحق الحبيب محمد. اجت نسرين جايبة عباية أم حسين وأنا لحد الآن ما أدري شنو صاير. نزل عمو علي من غرفته لابس دشداشة رصاصية وبيده موبايلاته والسويتش. باوع علي ورجع باوع عن نسرين: علي احنا رايحين، اقفلي البوب ومانه واخذي لجين خلي تنام يمك لين الطابق الأرضي فارق. تخاف راحت تظل بي. عافنا وطلع وعامتي لحقته. راحت نسرين قفلت البيبان وجت سألتها: شك وش بيه أبو شيماء؟ نسرين خطية ضربته جلطة ما يستاهل والله. ضجت عليه: ربي يشفي. لجين صدق أنا أخاف أبقى وحدي. رحت يم نسرين غرفتها فرشت لي بالقاع وأنا نعسانة قفيت. ما قعدت غير على صوت الموبايل ساعة ب6 تقريبا. بسرعة نسرين جاوبت: نسرين ألو أبو كوثر، بشر شلون صار أبو شيماء؟ يا خطية إنا لله وإنا إليه راجعون. يلا عيني الله وياك. لجين عرفت الرجال توفى. نسوين ضاجت تقول: خوش رجال معدل ويخاف الله طيب بشكل. اثنينها ما قدرنا ننام. نزلنا المطبخ سويت شاي وما نشتهي نتفيق من شفت نسوين ضايجة
ومن حبي إلها حتى أنا سدت نفسي. الصبح نسرين اتصلت بالمديرة، طلبت منها إجازة كم يوم، كان يوم خميس. صار الساعة 10 الصبح، دقت باب، راحت نسرين تفتحه وكان عمو علي جاي وجايب أمه وياه. أنا قلت لهم البقية في حياتكم نسرين، كذلك أم حسين يما نسرين، انتي خو ما تظلين هنا فشلة من بيت أبو شيماء، لبسي أسود وروحي وياي. جيت أغير ثوبي وأريد وارد لهم خطية مرته وبناته، أما اللي خلوا روحن نسرين دفنوه لو بعدهم. أم حسين لا يمه، شي دفنوه التشييع ب12 بس غسلوه وزوروا الإمام علي فدوى اسمه. وجاي نسرين راحت لبست الأسود وردت تروح وياهم. علي وين رايحة مكوثة؟ إذا أنت تابحين أمي هم تروح من يظل يمها. أم حسين ما أخليها تتأخر، بيمه فشلة بس خلي تراوي وجهها وترد، عيب ما تروح. لجاي التفت لي وقال علي قفل الباب لا تفتحي أبد، وهذا موبايل الحجي يظل يمك، من أجي أنا أتصل بيك حتى تفتحي لي الباب، وجهال يمك أقعد يمهم شوية أرجع نسرين. اللي راحوا وأنا قفلت الباب وبديت أسوي أكل لمحمد وكوثر. أمهم عافتهم نايمين، ما قعدتهم هم وهم كيفوا لأن غابوا اليوم. صارت الساعة 12 دق الموبايل، شفته مكتوب ابني علي، إيدي رجفت، خرب شوية، أريد أخاف منه حتى لو ما موجود أرجف منه. رفعت الخط أريد أجاوب، صوتي قوة يطلع متناصي، علي ألو لجين تسمعيني؟ أنا برا افتحي لي الباب. لجين بسرعة رحت أنا ومحمد فتحنا الباب، دخل علي ونسوين عيونها حمر، سلمت دخل، قالت لجونة ميتة من الجوع. رحت حميت الشاي وطلعت القشطة مربى، ما أعرف أطبخ كلش، بس أقلي بيض لو خفايف بس مال أطبخ 8 مرق ما أعرف. وخفت أصيب نادرة ويروح البيت يحترق. قلت من ترجع نسرين هي تطبخ. أجت جرت الكرسي وقعدت تاكل. نسرين أوف يا رجل لو تشوفين التشيع، صغار كبار كلها تبكي عليه، خطية عبنا خوش بالإنسان، الناس بموته والله لو صاحب مشاكل كان قالوا خفتنا وراحة. شوفي زين شلون يروح تفقد وتبكي عليه. لجين كملت وقامت قلت البوتيتو وسوت غدا، نواشف الجهالة خطية عود عافوهم. يمي قلت كتلهم الجوع شوي ونزل عمو علي، كان مبين سابح ولابس الدشداشة السوداء والشماغ أسود لافة على راسه، مسوي شراوية. عافنا وراح الليل احنا بالبيت. حسين وهو وعمتي ساعة بالتسعة رجعوا، وبعدهم بشوية اجا علي. استمرت الفاتحة 3 أيام بس. أم حسين هي وأولادها يروحون النسوين، بس أول يوم راحت وباقي الأيام أجلها ما قبل. قالها جهالك وحدهم ولجين هم صغيرة لا تعوفينهم وحدهم. بعد الفاتحة بيومين عمو علي قال التهيت بالفاتحة ونسيت أنطيك خبر بمحاكمة أخوك. لزمت قلبي ما قدرت أكرها، يبغى أخوي مهما يصير. من قال انحكم إعدام غصبا عني بكيت. نسرين رادت تواسيني، رفعت راسي قلت ليش ما كرهتي باجي حتى من شفته قتل أمي وأبوي وأختي بعيني ما بعد بس ما كرهته. تدرين بكي أمي كانت يومية تقله شو وقت أزوجك وأفرح بيك، أريدك جنة داريني، تدللها والله لأن هي مرت ابني الوحيد، تالي وحيدها قتلها بدون وجع قلب. أريد أفهم شلون أنطاه قلبه يموتها بدون ما يعرف لجفن، ما فكر بيه منو اللي بعدهم. هسه لو قاتلهم غريب كان أقول عندي أخو أعيش يمه وبجاله، ما أخاف من عمامي. كنت أحكي وأبكي بحرقة. علي كافي عمو إحنا وين رحنا إذا هيك تقولين؟ لجين هم من انطاني خبر بالحكم عافنا وطلع. التفتت لقيته واقف بالباب ويحكي، جاوبته من بين شهقاتي قلت له يشهد الله حالكم من حال أهلي، ما قصرتوا وياي أبد. بعدين عرفت منه أنه تنفيذ الحكم الشهر الجاي. بذاك اليوم بعد يومين نسرين قالت خلي نروح نشتري لك زي مدري لا تتأخرين ما دام بعدهم بالبداية وما تأخذين هواي دروس. ثاني يوم أخذنا عمو علي وأنا وياه المجمع، قال متكملون اتصلوا بيه وارجعكم. طبعا هو انطى فلوس النسرين. ومن قالت أم كوثر أي صدرية تعجبك اشتريها إلش. قلت لها بكيفك أنا أحب ذوقك. وصدق اختارت لي 2، وحدة نيلي والثانية رصاصي كلش حلوات، وقمصانهن البيض وياهن، جنطة 2، وحدية 2، وحجابات بلون الصداري. جهزت كل شي حتى أقلام محفظة وقرطاسية كاملة بها فيكات بناتية وكلها وردي. سألتها ليش هالكثر اشتريتي من كل شغلة 2؟ نسرين حبيبتي لازم تبدلين بيهم، وما تظلين لازقة بوحدة، وأنا هم بس أنزل للسوق أقصلك صدرية تفصال وخيطها يم الخياطة. يم أهلي خياطة كلش راقي كملنا، وهي اتصلت بي يرجعنا وطول الطريق موبايله ماسكت ساعة نقيب، ساعة ملازم، وساعة ضابط، عبالك بداله
عنده لو منه أشوى الجهاز. أنا ربع ساعة جزعت من كثر الاتصالات. وصلنا البيت وعمتي شافت الملابس وفرحانة الفرحة دخلت الغرفة. جت نسرين قابت علقيهن بالمعاليق مو تخليهن بالعلاقة ترى أصير بهن كسرة. قلت لها والله خجلانة من عمو علي فشلة أملاك أبوي عمي رايح ربحان من وراها وأنا وأنتو ابتليتوا بيه. نسرين هسه من أقوم أخنقج أكو واحد يلومي بابا ترى أنت مرت النقيب. وشغلة ثانية ترى فتيتيني مصامي كلمة عمو حرام ما يصير ترى هو زوجك ما يصير تصيحي لعمو ومرات أسمعك حتى كلمة عمو ما تحكيها تقولين النقيب بابا صحي له باسمه مثلي. لجيني يا عزة والله ما أعرف أبدا الكلمتين شكلها بحلقي ما أعرف أقلب باسمه. بديت أداوم بنفس خط نسرين بس هي ابتدائية وأنا يوصلوني المتوسطة. صارت الأيام تمشي ومر على وجودي يومهم 20 يوم ونسرين ما تتركني أبد. صارت أغرب لي حال أطفالها. بدت وياي من البداية خلتني أفهم المواد وكلها بالمادة الصعبة أستصعبها بالمدرسة وأنا رجعت بسطها لي بشرح مبسط. نسرين يلا أنا اللي جاي اجا دورج جيبي كتبك. لو جين جبتهن وقعدت تقريني قلت لها من مادة وحدة صعبة عندي. نسرين وشنو هي؟ لو جين الرياضيات. نسرين ماكو شي صعب بس ركزي وياي وانتبهي وانتي راح تفهمي. لو جين باجي والله اشوفها صعبة انا حتى من كنت بصف سادس قوة نجحت بالدفعات. نسرين حبيبتي لان انتي اول سنة بالمتوسطة والمادة الجديدة اكيد شوية راح تفهميها لا تخافين انا يمك. لو جين تعرفت على بنية حبابة اسمها ودق. أنا أكبر منها بسنة بس هي راسبة بصف سادس ومتعطلة سنة. بالبداية كانت صداقتي وياها عادية بس شوية اتطورت صداقتنا أحسها صارت مثل أختي. هي هم يتيمة أبوها شهيد بس عندها أخوان يصرفون عليها. ودق طيبة ومرحة واجتماعية وبسرعة تدخل بقلب من سوالفها. ودق لك لجين شفتها من الدرس. لجين أنا بطافية كل شي ما افتهمت واليوم باجي نسرين تروح تبات يم أهلها وباكر عندنا امتحان رياضيات وأنا متأكدة باكر ورقتي أسلمها مثل ما هي بس أكتب اسمي عن الحلال والحرام. ودق أضحك والله ما أنا مثلك. هي مدرسة المادة بنت تدخل عبالك واحد يمكن ضرها تخرط الدرس بسرعة وتطلع ومن نمتحن تصخم وتقول ما مركزين وياي درجاتكم ضعيفة. لو جيني يلا يجي الخط حطلع. ودق اوكي حبي انا هم حيجي اخويا حمزة على الين ابو الخط اتصل الصبح وقال السيارة عطلة. لو كان صعدت السيارة لقيت باجي نسرين سألتني شلوني بالدراسة. اليوم قلت لها زينة بس اقلها ما فهمت تبطل ما تروح لأهلها وهي من جيتهم لهسه هاي أول مرة تروح. وصلنا البيت نسرين صعدت غرفة تجهز أطفالها حتى حسين يوديها لأهلها. لقيت أم حسين طابخة تمن ومرقة صبت لي قعدت آكل. بعد ما راحت نسرين ما أدري شلون راح أتحمل ما أشوفها منا الباكر. دخلت غرفتي فتحت كتاب الغرب مال الرياضيات ظليت أجيبها منه وأردها منه كل شي ما أفهم عرفته خليته على صفحة إذا ظل بس عليه هاي المادة معناها ما راح أحضر مواد بقية. بديت أحفظ الآية بدرس الإسلامية وكملت. وجيت واجب العربي بعدها الإنجليش وبوقع عندي بس الغضب لهسه ما قاريته. الدمعة جمعت طرف عيني وهاي ثاني امتحان أريد أنجح بي لأن امتحان الأول خذيت 30 ومحسين شبيك بنتي تبكين. لجاي خالة المادة صعبة وما جاي أفهمها وباجي نسرين يومية تقاوعيني واليوم راحت وأنا باكر عندي امتحان. أم حسين يمه هو امتحان وأنتي قلبتها مناحة باكر تجي نسرين تفهمك. لجين عافتني وراحت وأنا حاطة الكتاب وصافنا بي يمكن إلا يفتحون دماغي ويدخلون بي الكتاب. يلا ذيك الساعة أفهم ما حسيت غير دخل علي اجى قاعد يمي وسحب الكتاب مني وظل يقلب بي. علي شنو الموضوع ما فاهمته. لجين خرب خاف كنت حافظة كلمتين من قاعد يمي تخربط أنا طالع قلت له وأنا من ثوله ها علي ها شنو الصعب عندك فهميني. لجين أشرت له على الفصل وهو بدأ يشرح خرب حظي فتحت حتى خشمي وياه صرت مركزة بكل حرف يقوله. يوميا المقرودة نسرين تشرح لما تتعب وأنا أبقى مثل ما أنا مطفية كل كلمة يحكيها عبالك تدخلها مطبعة واستنسخها. فهمت الفصل بسرعة ومن كمل قال علي يلا عيد الشرح حتى أنطيك معادلة وتحليها. لجين شت مثل البلبل شرحت له حتى المعادلة حليتها وما خلصنا ابتسم وقال عافية بالشاطرة. عافني وطلع باول الساعة 7 يبو ولا حسيت بالوقت صارنا 3 ساعات يشرح وكاس الظهر بسببي. أضحك المهم فهمت. ثاني يوم امتحان تفاجأت من شفت روحي مجاوبة والامتحان سهل ما صدقت. يخلص الدوام أرجع للبيت حتى من تجي نسرين أبشرها. صارت الساعة 12 طلعت وقفت باب أنتظر الخط بس جمدت مكاني مشي بالسيارة علي بالباب.
هو ما شافني نزل وإجا باتجاهي. هو زي العسكري يخلي لك قوة باوع لهيبته دريت الوجهي. وأشوف لك بنات الإعدادية كلهن يباوع له حتى المدرسات. إجا يمي سلم علي، يلا تعاي اليوم أنا وصلش لأن رجعت من وقت. رحت أمشي وراه واللي يشوفني عبالك أنا بنته. فتحت الباب صعدت يمه. أول ما حرك السيارة سألني ها بشوي حمامة غراب. لجي ابتسمت قلت له لا حمامة، لأن البارحة فهمت شهر حق علي أو كان يصاب عليك شي احكي وأنا أفهمك ماشي. لجي هزيت راسي بالموافقة ووصلنا البيت. وعمتي سألتني اليوم أنت جايب لجينها كان وين الخط؟ علي طلعت من وقت وجبتها وياي يا الغالي. أم حسين ها قلتي طلعت من وقت وش عجب ما خليت الخط يجيبها ليش انتبهت؟ علي ايش عندك اليوم حجية؟ قلبتها تحقيق. بس تبدين تنفعين اخذك يمي تحقيق بالمركز وداعتك تخلين المجرم بقده بعقده وحدة يمك يزوع الأكل ماكو. لجي دخلت أبدل ملابس طلعت أحضر الغدا ويا أم حسين. علي قال معزوم على الغدا وحسين بالشغل يتأخر. بقينا بس أنا والحجية تغدينا. والعصر كانت تجي نسمين وكررت حضنتها عبالك سنة ما شافت. أول ما قعدت يمها سألتني على الامتحان قلت لها سهل معي نسرين اللهم صل على محمد. وأخيرا فهمتي أضحك. لجين أي مو عمو علي البارحة ظل يشرح لي لحد ما فهمت. نسرين ها قلت لي عمك علي شرح لك. كان يومي من أقعد أشرح ولا ساعة ولا اثنين أطيح ووصله من لساني وانتي دماغك محجم ما تفهمين. بس ويا عمو علي مفتحة دماغك بس إذا قريتك بعد تعاي اعتبي علي. لجينا نضحك لا والله مو هيك بس انتي عادي إذا قريتيني وسبت بس فشلة من الرجال ذاك الشبح وآخر شي أفسب. نسريني أكيد مو فاهمة شلون يصير هذا نقيب علي إيش حدش ما تفهمين من نقاب النسرين. لجين شحكي وتغمز متى الضحك عليها. هي راحت وإجا محمد دخل وسد الباب برا. محمد لو جاي شفتي مصطفى أبا خالو شنو انطاني؟ لو جاي شنو حبيبي شنطاك؟ شفته فتح جانطته وطلع ايده صامها بس من فتحها تفاجأت جايب دعابل. لجين الله دعابل والله ذكرتني كان كبابي يلعبين واحنا صار. ورجعت بذاكرتي وذكرت اخويا من يكسبهم من الجهال لان هو شاطر بهاي اللعبة وابوي دوم يصيح عليه يقول له يمرضن ذبحن محمد تلعبين وياي. لجين اي والله يا ريت وباكر هم جمعة ماكو دوام خلي ارتاح من القراية. محمد تعي نلعب برا بالطامة واذا اجت ماما وشافتهن حتاخذهن مني. لجينها سالفة بيها دعابل كيفت. هو طلع قدامي وانا بعت ورا لقيته يسطر بيهن بالقاع وحدة بصف الثانية مسويهن سبا. انطاني دعبل اليه والثانية بيده. اول هو بده يلعب بس ما لاحن وبعدين اجا دوري ثنيت ركبتي لزمت دعبلة بيدي والايد الثانية مخليتها جوا الايد الاولى بالقاع ومشينا عليه سبت دعابل. اول ما سددت اطشر السبا كله وربحت انا من الفرحة صحت فزت طنب بالدعبل ما اعرف شنو الكلمة بس كنت اسمع كباب يقولها من يفوز. كملت صرخي وما احس غير علي زمخ بيه. علي لجين